صل على سروة محمد وأبوة محمد رسالة محمد ونبوة محمد اللهم صل على فتوى محمد تقوى محمد فهوى محمد اللهم صل على طبع فرح جذب طبيعة محمد ونصيحة محمد وشريعة محمد ووصية محمد اللهم صل على عروج أرج معراج محمد اللهم صل على مزاج محمد اللهم صل على معيار مكيال ميزان محمد أداء ولقاء وغاء وشفاء طهرا وصبرا وأجرا جزيلا عدلا مفخما حسنا مجسما وطاهرة ونادما عادلا وإماما حجة بالغا اللهم صل على محمد أطهر الخلق وأجدر الخلق جديد الخلق حسين الخلق أجمل الخلق جميل الخلق أكهل الخلق كهيل الخلق أبشر الخلق بشير الخلق أنذر الخلق نذير الخلق آمر الخلق أمير الخلق أمرا وأجرا وبذلا عدلا عادلا نظما ناظما أمرا آمرا ونذرا ونذيرا منذرا مؤورا ومجورا منزلا ومرسلا مكملا